لو بتشوف الفيديو ده دلوقتي فأحييك عشان بتحاول تطور من نفسك ومن حياتك، وانا اضمن لك ان الفيديو ده هيساعدك تعمل كده وهيحطك على اول الطريق. في الفيديو ده هتعرف يعني ايه مهارة، وليه تتعلم مهارة بدل طرق الربح السريعة، وازاي تختار المهارة المناسبة ليك، وايه المهارات اللي انت ممكن تتعلمها، وايه برضو اضرار ومميزات ان انت تشتغل في سن صغير او من مكتب بشكل عام. بس الاول، انا مين وليه تسمع لي؟ انا دايما مقتنع ان انت ما ينفعش تاخد نصيحة من حد ما جربش بنفسه او ما عملش الحاجة دي قبل كده. عشان كده لو اول مرة تشوفني، انا نور، ومن وانا عندي 15 سنة اشتغلت واتعلمت مهارات زي الجرافيك ديزاين، الفيديو اديتنج، وبعدين اتعلمت ويب ديفلوبمنت، والحمد لله اشتغلت في اكتر من شركه ومع اكتر من كلاينت فريلانس بره مصر. ولما بدات اشارك ده على السوشيال ميديا، ناس كتير جدا كانوا مهتمين يعرفوا ازاي يبداوا. ففي الاول خالص، يعني ايه مهاره اصلا؟ المهاره باختصار هي حاجه انت اتعلمتها والناس محتاجاها، فانت بتبدا تقدم الحاجه دي كخدمه. يعني مثلا لو انت بتعرف تصمم، بتعرف تعمل مونتاج، بتعرف تعمل ويب سايتس، بتبدا تشوف الناس اللي محتاجين الخدمه دي وتبدا تقدمها ليهم مقابل فلوس. والمهاره هي انسب حاجه انت ممكن تتعلمها حرفيا، سواء كنت طالب او وضعك المادي مش احسن حاجه، لان انت مش تحتاج راس مال عشان تبدا. كل اللي انت محتاجه وقت وصبر وصبر وصبر. الصبر حرفيا اهم حاجه في الموضوع ده، لان هي مش طريقه ربح سريعه. انت محتاج تديها وقتها وتتعلم فتره وتصبر عشان تجيب كلاينتس وكل الكلام ده. فلو انت مستعجل، الفيديو ده مش ليك، انت محتاج تصبر. طيب، انا ليه بقول ان تعلم المهارات احسن من طرق الربح السريعه او من التداول او من كل الكلام اللي منتشر على السوشيال ميديا حاليا؟ تعلمك لمهاره معناه ان انت هتقدم قيمه حقيقيه والناس هتكون محتاجاك عشانها. فلو انت مش لاقي شغل دلوقتي، هتلاقي بعدين. ولو انت في شغل بالفعل وسبت الشغل ده، هتقدر تلاقي شغل غيره، لان انت حرفيا متعلم حاجه محفوظه في دماغك، مش حاجه جت معاك صدفه او بالحظ، مره هتكسبك ومره لا. طيب، ازاي تختار المهاره المناسبه ليك؟ عشان اختصر عليك، لا انا ولا اي فيديو على يوتيوب هيقدر يقولك المهاره دي مناسبه ليك اتعلمها. وعايز اقولك ان السؤال ده لو قعدت تدور على اجابته، صدقني هيأخرك كتير جدا. زي ما قلت لك في بدايه الفيديو، انا برضو ما كنتش عارف اختار ايه، فبدات اجرب الجرافيك ديزاين، الفيديو اديتنج، لحد ما استقريت في الاخر على الويب ديفلوبمنت. فكل اللي انت محتاج تعمله انك تجرب حرفيا. بطل تسأل السؤال ده وابدأ جرب. بس عشان برضو الموضوع يكون واضح ليك، في هاي انكم سكيلز او مهارات الناس بتدفع كتير مقابل ان انت تقدمها ليهم كخدمه. بس قبل ما اكمل، عايز اقول لك ضروري جدا تتعلم ازاي تسيرش. يعني لو انا في الفيديو ده هقول لك على مهاره واحده تتعلمها وهتفيدك فعلا، هقول لك اتعلم ازاي تسيرش قبل ما تتعلم المهاره الاساسيه بتاعتك. يعني لما تعوز حاجه، ما تروحش تسال شخص، اسال جوجل او اسال شات جي بي تي او ايا كان الطريقه اللي هتبحث بيها، بس بلاش تاخد المعلومه جاهزه من حد. السيرش هو المهارة الوحيدة اللي لو اتعلمتها حرفيا هتعرف تتعلم اي حاجة بعد كده. مجرد ما تتعلم ازاي تسيرش، هتتعلم اي حاجة انت محتاج تعرفها في الحياة. المهم، المهارات دي زي الميديا باينج، الاي سي يو، الويب ديفلوبمنت. بس طبعا في مهارات كتير جدا غيرهم، انا هكتبهم لك في الديسكريبشن، بس برضو روح سيرش عنهم، اتعلم. خلي الفيديو ده بدايتك انك تتعلم ازاي تسيرش. طيب، عشان اعرف هل المهاره دي مناسبه ليا ولا لا، هل لازم اقعد اتعلم المهاره دي سنين؟ لا، اللي انت هتعمله ان انت هتاخد كراش كورس في كل مهاره، هتشوف كل المهارات اللي انت محتار بينهم وتبدا تمسكهم واحده واحده، تاخد فيهم كراش كورس. الكراش كورس ببساطة بيكون فيديو بسيط وقصير بيلخص لك أساسيات المجال ده، فبيكون واضح جدا ليك بعديها هل أكمل فيه ولا لأ، عشان هو حرفيا هيديلك البيزكس أو الأساسيات بتاعة المجال. فلو أنت الأساسيات مش تمام معاك، مش هتحب المجال. فعشان تعمل كده، هتدخل على يوتيوب وهتكتب اسم المهارة اللي أنت عايز تتعلمها وبعديه كراش كورس. يعني مثلا لو هتتعلم SEO أو تحسين محركات البحث، هتدخل على يوتيوب وهتكتب SEO كراش كورس فور بيجنرز او كراش كورس لتعلم الاي سي يو. بعد ما تاخد كراش كورس في كل المهارات اللي انت محتار بينهم، هتلاقي الموضوع بقى اوضح لك بكتير. هتبدا تشوف اكتر مهاره انت حبيتها وتبدا تتعمق في المجال ده اكتر. وعلى فكره، موضوع انك تتعلم او تفهم اكتر من مهاره ده هيفيدك جدا، يعني هو مش هيضرك خالص. بالعكس، انت دلوقتي لو جرافيك ديزاينر ومش فاهم زميلك الميديا باير اللي معاك في التيم بيعمل كامبين ازاي، هتقوم جاي مطلع له ديزاين مش مناسب لانه يعمل بيه كامبين مثلا او حمله اعلانيه، فبالتالي ولا هو هيعرف يعمل شغله صح ولا انت هتكون بتعمل شغلك صح. ان انت تفهم التيم اللي معاك شغال ازاي بشكل عام، ده هيفيدك جدا، مش هيضرك او هيضيع لك وقت. طيب، هل في سكيل من السكيلز اللي انا قلتهم دول ممكن تكون بتدخلك فلوس اكتر من التانية؟ انت ممكن تلاقي فعلا في تفاوت في المرتبات او في الفلوس اللي انت بتاخدها مقابل المهاره دي، بس في الاول وفي الاخر لو انت ما بتعرفش تجيب كلاينتس ومتعلم اكتر مهاره بتدخلك فلوس، مش هتعرف تجيب فلوس من المهاره دي. فاللي انت محتاج تتعلمه جنب المهاره الاساسيه بتاعتك ان انت تتعلم ازاي تجيب كلاينتس. بس موضوع انك تجيب كلاينتس او تجيب اول عميل ليك ده محتاج فيديو كامل تماما. فبما ان الفيديو ده هو يعتبر بدايتك اصلا، انا مش عايز اشتتك بالكلام ده. بس لو انت مهتم، اكتب عميل وانا ممكن اعمل فيديو كامل عن الموضوع ده. هل في اضرار لو انت اشتغلت في سن صغير؟ مفيش اضرار انك تشتغل في سن صغير، بس في اضرار بشكل عام ان انت تقعد على مكتب وقت كبير جدا. وبما ان ده هيكون شغلك، فانت هتقعد مثلا مش اقل من 8 ساعات لو اشتغلت بجد. فطبعا بما انك شغال من بدري، يعني انت لو شغال
شغال من وانت عندك 15 سنة، الموضوع ده هيضرك اكتر من اللي بدأ يشتغل وهو عنده مثلا 30 20 سنة. يعني انت في 10 سنين زيادة قعدتهم على المكتب، فطبعا دول هيضروك جدا. فمهم جدا اول فلوس تدخل لك تستثمرها في كرسي كويس وشاشة كويسة الوانها كويسة ما توجعلكش عينك، وبرضه تتحرك كل شوية. يعني انت لازم تعمل رياضة وتتحرك من على الكرسي، مهما كان الكرسي اللي معاك غالي لازم تتحرك من عليه كل 10 دقايق كل 15 دقيقة. لو ما عملتش كده للأسف هتضر نفسك جدا، فلازم تكون بتلحق الموضوع ده بدري بدري عشان ما يحصلكش مشاكل. زي ما في أضرار طبعا في مميزات كتير جدا، ومن أهمها الفلوس. انت لو معاك فلوس حط أي ميزة في العالم وهتلاقي الفلوس بتوفرها لك، ما عدا الصحة طبعا، عشان الناس اللي هتخش تقول لي الصحة لا تشترى بالمال، مع انها بتشترى والله. يعني انت لو معاك فلوس هتعرف لو لا قدر الله حصل لك حاجة تجيب علاج كويس او تروح مستشفى كويسة وكل الكلام ده. انا بحكي القصة دي. برضو من اهم المميزات في الموضوع ده ان انت دايرة علاقاتك بتنضف. يعني مش معنى كده ان انت دايرة علاقاتك حاليا وحشة او هما ناس مش كويسين، بس انت لما بتشتغل بتلاقي دايرة علاقاتك كلهم ناس ناجحين، كلهم ناس بيفكروا ازاي يتطوروا، فبيشدوك معاهم للنجاح ده. بشكل عام انا بشوف ان اي انسان محتاج يعيش الحياة اللي هو بيتمناها، ومفيش انسان مش عايز يحقق اللي هو بيتمناه. هو محتاج يتعلم مهارة او محتاج يتعلم يجيب فلوس بشكل عام. وبما ان المهارة هي الطريق السهل والطريق اللي مفهوش نصب كتير وبتفيدك فعلا، فانا شايف ان المهارة احسن طريق انت ممكن تمشي فيه. من وجهة نظري انا شايف ان انت المفروض تبدأ تتعلم من سن صغير. كل ما بدأت بدري كل ما هتتطور اكتر، كل ما هتكبر اكتر. مفيش داعي ابدا ان انت تستنى لحد ما تخلص جامعة وبعدين تبدأ تتعلم مهارة او تبدأ تشوف هتشتغل ايه. فعشان ما تشتتش نفسك، الخطوة الاولى هي انك تختار المهارة المناسبة ليك. ابدأ دلوقتي سيرش ايه المهارة المناسبة ليك، وجرب موضوع الكراش كورس ده لحد ما تحدد المهارة. وهكون انا نزلت باقي الفيديوز ان شاء الله. بالتوفيق. 47 دقيقة.